السلام عليكم خوتي المغاربه. شنو نقول لكم، لسان ثقيل ويني خصني نهضر، عرفتش اش نقول. المهم الفيديو اللي خرج 80% فيه ولا ما مفبرك. ثاني حاجة الشعر كحل وهنا الشعر ابيض. لوطيل اللي جلست فيه كانوا معايا صحابي، ما عرفتش انا هادشي كله اللي شفتو ما عرفتوش فين وقع وامتى وقع وفاش، ما عرفتش. اللي كنقول للمغاربة كاملين وهو عندي وليدات، هما علاش انا دابا كنهضر. انا ما كيهمنيش، النهار الاول بغيتوني كفنان مغني الله يكثر خيركم، اليوم تكرهوني كاع الله يكثر خيركم من حقكم، ويني وليداتي لا. وهادشي كله اللي خاصو يتحاسب عليه اللي صور كاع ويكون كاع هادشي يصورو. شنو الهدف؟ الابتزاز. خلصت على هاد الفيديو هادي 10 سنين وصيفطوه ليا وخلصت، مشيت لهولندا وال manager وماناجيرات جوج الناس في هولندا كنخدم معاهم هما اللي تكلفوا، مشاو لاسبانيا وخداو السيدي وهرسوه وعطيت فيها 3 المليون ونص ولا ما عرفت 4 المليون. داز حتى لدابا عاوتاني وبدا وتجبد هادشي. مشيت للبوليس درنا الاجراءات لدرجة انني مشيت عندهم وخرجوا معايا مساكن الله يكثر خيرهم، ودرت معاه هذا اللي كيبتزني وهرب ليهم. ودابا راه شدوه، راه هو عندهم في الكوميساريه هادي يومين ولا 3 ايام قبل ما يخرج الفيديو. يعني الابتزاز كما وقع ليا انا غادي يوقع لاي فنان. اللهم كننصح الفنانة كلهم يحضروا ريوسهم ويغنيو، وانا الله يسامح ليا وكنطلب منكم المسامحة دائما، كنطلب المسامحة، ما باغيش زعما باش كندافع على راسي، اللي وقع وقع. المهم كونوا مغاربة، ربي راه كيستر كاع، لا ربي كيستر، الله اللي خلقنا سترنا، اللي شاء الله هو الاول اللي كان حاضر في هذا النهار شاف وسترني، ستروني على وجه دوك الوليدات اللي كيقراو. عندي جوج بنيات كيقراو في المدرسة، l'âge ديالهم ماشي صعيب 15 و 12، هما اللي خايف عليهم. وكنطلب المسامحة من جميع المغاربة، وراه عييت من الابتزاز وفي الاخر خليتهم ينشروا هادشي واللي عطا الله السوق. وهذا نتمنىكم تقبلوا مني، راه اي واحد يغلط، حيت دابا لحد الان ما كندافع.